جربتي تحطي البيض على الموز؟ النهارده هنعمل كده مع بعض وصفه بجد اختراع هتعجبكم جدا جدا، ومقاديرها بسيطه وان شاء الله متاحه في كل بيت. وصفتنا حلوه جدا جدا وطعمها بجد رهيب. نبدا كده مع بعض ونشوف هنعملها ازاي، بس يا ريت اهم حاجه ما تنسينيش في اللايك، ويا ريت لو تشيري الوصفه لكل اصحابك. اول حاجه انا هحتاج معايا هنا 3 موزات. هبدا اقشرهم واقطعهم معايا شرايح عاديه جدا، اي تقطيعه مفيش مشكله خالص زي ما يريحك. انا هقطعهم شرايح بالشكل ده. وهبدا دلوقتي اجهز معايا طاسه. وصفتنا النهارده هنعملها على البوتاجاز، يعني هنعملها النهارده باذن الله من غير فرن. هدهن كده الطاسه معايا او المقلاه معايا بالزبده، والزبده هنا افضل كتير من السمن او الزيت، بتدي نتيجه حلوه جدا جدا. ودلوقتي هبدا كده ارش كده على الزبده دي حوالي معلقتين كبار من السكر العادي جدا، سكر حبيبات مش سكر بودر. ده هيعمل معانا كراميل، هيدي طعم حلو قوي قوي. كده تمام جدا، الطاسه بتاعتنا جاهزه. هبدا دلوقتي احط فيها شرايح الموز اللي انا قطعتها معاكم لحد ما نملى الطاسه بتاعتنا كلها. وبكده الطاسه تكون جاهزه معانا تمام. هنبدا دلوقتي بقى نجهز خليط البيض اللي هنحطه على الموز. اول حاجه كده معايا بيضتين، هحط كده عليهم رشه من الملح، رشه خفيفه قوي على طرف المعلقه. ودلوقتي هضيف عليهم فانيليا سايله. الفانيليا السايله اللي بيسالني كتير نتيجتها حلوه جدا جدا، ما بتلاقيش اي ريحه زفاره. طبعا لو مش متاح تستخدمي البودر مفيش مشكله خالص. وهبدا دلوقتي اخفقهم معايا بالمضرب الكهربائي. طبعا الوصفه دي مش شرط مضرب كهربائي، ممكن تعملي نفس الخطوات اللي انا هعملها بالظبط، بس هتعمليها في الخلاط مفيش مشكله خالص. هتضربي الاول البيض مع رشه الملح والفانيليا، وبعد كده هنبدا ننزل عليهم بنص كوبايه من السكر. الكوبايه اللي بستخدمها معيارها 250 مللتر بالنسبه للسوائل، وبالنسبه للدقيق معيارها 150 جرام. بنزل كميه السكر على 3 مراحل لحد ما تخلص معايا الكميه والسكر يدوب معايا تماما. بخفق البيض معايا كويس جدا لحد لونه ما يفتح. طبعا لو عندك الخلاط مفيش مشكله خالص، هتعملي نفس المرحله، هتضربيه كويس جدا مده ما تقلش عن 5 دقائق. في المرحله دي بعد ما السكر داب معايا تماما والخليط افتح زي ما انتم شايفين كده، هبدا انزل كده عليهم بنص كوبايه من الحليب. ودلوقتي هبدا انزل عليهم كده بمعلقتين كبار من الزيت. الخليط معانا سهل جدا، والمقادير زي ما انتم شايفين كده بسيطه قوي. كده بعد ما خلطنا معانا الزيت والحليب هنبدا ننزل كده بكوبايه من الدقيق. لسه فاضل معانا البيكنج باودر، وده هيكون في المرحله الاخيره. طبعا لو هتستخدمي الخلاط هتحطي برده كوبايه الدقيق معاكي في الخلاط وتتخلط معاكي كويس جدا، ما تقلقيش خالص. بعد ما كده الدقيق بيختفي معايا تماما، هبدا دلوقتي احط كده عليه معلقه كبيره من الخل، وبرده اقلب كده بالمضرب. وكده دور المضرب يعتبر كده ايه، خلاص خلص معانا. كده الخليط معانا جاهز معانا تمام. كل اللي باقي معايا هضيف كده معايا معلقه كبيره من البيكنج باودر. هوريكم دلوقتي شكل خليط الكيك عامل ازاي. كده تمام، الخليط ما شاء الله حلو جدا جدا معايا. بقى انا بستخدم كيك شيف، نتيجته بتبقى حلوه جدا جدا في الكيك. هنحط كده منه معلقه كبيره مليانه بالشكل ده، وهبدا اقلبهم كده معايا بسباتيولا والم كده الخليط كله اللي في الطبق. كده تمام، الخليط بتاعنا جاهز حلو جدا جدا ما شاء الله. شايفين ما شاء الله ناعم جدا وحلو قوي. عايزه اقول لكم نتيجه الكيكه دي فعلا حلوه جدا جدا، وطعم الموز مع الكراميل حلو قوي. يعني السكر لما بيتكرمل كده على الموز بيدي طعم في النهايه حلو جدا جدا. هنبدا دلوقتي نحط الخليط زي ما شفتوا كده معايا. وكده خلاص الطاسه بتاعتنا جاهزه، نحطها معانا على النار. بحطها على نار هاديه، ولازم تراقبيها ما بتاخدش اكتر من 10 دقايق على نار هاديه جدا، كانك بتسوي رز بالظبط. ده كده شكلها بعد ما عدى 10 دقايق، اللون كده لون من الجناب والسكر اتكرمل معانا مع الموز، كده تمام قوي. هبدا دلوقتي اقلبها كده على طبق، وبعد كده نبدا نرجعها في الطاسه بتاعتنا. قلبتها بالشكل ده، شايفين شكلها ما شاء الله حلو جدا جدا. السكر بقى اتكرمل مع الموز وعاطي طعم للكيكه دي بجد حلو قوي. قبل ما نرجع الكيكه مكانها ونسويها كده على الجهه التانية، لازم ندهن الطاسه معانا كده برده ايه بالزبده بالشكل اللي شايفينه معانا ده. رجعتها طبعا دلوقتي في الطاسه، وهبدا دلوقتي اسويها على النار واوريكم شكلها بعد ما استوت كده من الجهه التانية، ونقطعها برده مع بعض. كده خلاص ما شاء الله استوت معايا حلوه جدا. وعايزه اقول لكم بقى طالعه طعمها بجد رهيب حلوه قوي قوي. ان شاء الله تجربوها، انا متاكده هتعجبكم جدا باذن الله. هقدمها معاكم واوريكم برده شكلها من جوه عامل ازاي. الكيكه ما شاء الله عايزه اقول لكم طالعه هشه جدا جدا، وكمان لونها فاتح قوي ما شاء الله. امشوا على نفس الطريقه اللي انا عملتها بالظبط، هتطلع معاكم حلوه جدا جدا باذن الله. بالنسبه لارتفاع الكيك او لسمك الكيك، لو انت عايزه الارتفاع اكبر من كده اعمليها في طاسه اقل، مفيش مشكله خالص. هتطلع معاك ارتفاعها عالي وحلو جدا جدا، مفيش اي فرق خالص في التسويه، نفس التسويه زي ما سويناها كده بالظبط. لكن انا حابه السمك ده، حبيت اعملها في طاسه كبيره. انا عملتها قبل الفيديو ده عاملاها في طاسه اقل وارتفاعها كان عالي وحلو جدا، بس انا حبيت ان السمك بتاعها يكون ارق شويه، فدي حاجه ترجع ليكي مفيش مشكله. ده كده شكلها معانا بجد حاجه كده خرافه بجد. ان شاء الله تجربوها وتقولوا رايكم في التعليقات. اتمنى فعلا لو عجبكم لايك وشير لمطبخ بقى سليم عشان القناه تكبر بيكم وليكم. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه حبايبي.